صباح الخير عليكم la famille، صبحتوا بخير، لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في تمام بالصحة والعافية وانتم كتشاهدوه. كي دايرين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ سمحوا لي، يلاه كنت نحط لكم هذا الفيديو، حق الله العظيم يلاه كتب. راكم عارفين اللي عنده الوليدات والتصوير والمونتاج راه غادي يعذرني. المهم هادشي اللي كاين البنات، غنصور ان شاء الله معكم هذا ال vlog ونتمنى يعجبكم، ونتمنى ان شاء الله يا ربي تستمتعوا نتوما معايا فيه. اول حاجة هنا يلا فقنا دابا، راه نقول لكم شي 11 هكاك ولا 12، حيت كنقصروا حتى 4 ديال الصباح. المهم يلا فقنا البنات، دابا غنمشي ان شاء الله ناخذ شي petit pain، واخا لقينا داكشي قليل لانه تبارك الله شي كيتمشى في الصباح بكري على وديت الناس اللي كيمشيو للخدمة. صافي انا جينا نختاروا داكشي اللي غنفطروا به مع تبارك الله ما شاء الله هاد ال panaderie، عرفتي الريحة ديالها في الصباح ما هي قريبه للدار، والله العظيم اللي كيقول لك عقلك تهبط تاخذ ال petit pain بلا لي طرية لك. المهم تاخذو صافي، داك الريحة ديالو كتشهي، ومع تبارك الله النقا وداكشي زوين، وبالاخص واحد الحلوة عندهم ما كذبش عليكم، فين ما نكون داخله ولا خارجه ضروري خصني نتقداها، كتحمقني. وكاينه حتى ديك السيدة تما صراحة عندها داكشي زوين، عندها الحلويات ما شاء الله، كل مرة كنخطف مع عندها وحيده، انا عزيز عليا داكشي د الحلويات. المهم هادشي اللي كاين، صافي تقدينا داكشي ديال هكا اللي غنفطروا به صافي، وغنمشيو ان شاء الله ندوزو نشوفوا واحد الدجاجة لانه اختي بغينا نديرو الشوا. غنمشيو ان شاء الله نشوفو في الغابة. هنا كنصور لكم الخضرة، كنصور لكم المحل كيفاش داير، عنده الخضرة وعنده الدجاج. الدجاج تبارك الله وافي ما شاء الله، قلنا له يعزلنا شي دجاجه ان شاء الله تكون وافيه على وديت هكا الشوا، ويقطعها لنا، يقطعها على حساب الشوا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. ان شاء الله غادي نصور لكم داكشي كامل اللي غادي ندير هذا النهار من الصباح حتى العشية حتى la fin ديالو. ايوا هادشي اللي كاين البنات، صافي هو عزلنا الدجاجة. المهم داكشي اللي بغينا حنا. شوفوا لي اختي الدجاجات هنا وريتكم الخضرة تبارك الله، يعني المغرب واخا فيه غلاء الاسعار ديال الخضرة ولكن تبارك الله الخضرة موجودة. هنا كان ال dessert، البطيخ، الدلاح. بالنسبة لل dessert كان داكشي شوية ناقص على بديت صافي، يعني داكشي اللي زوين كله تمشى، بقى داكشي قليل هنا وصافي. ايوا هادشي اللي كاين تبارك الله، ال dessert كلشي موجود. ها انا رجعت عند ديك السيدة عاوتاني، خديت من عندها هاد الحلوة هادي ديال les fruits secs. هاد الحلوة هادي معروفة صراحة، كتعجبني بزاف، زوينة. المهم خديت من عندها وحيده، راه كبيرة البنات، كتبان صغيرة انا في الفيديو. هادشي اللي كاين. دابا نطلعو ان شاء الله نفطرو. ايوا اختي هادي هو الفطور ديالنا. ايوا اختي بدينا بالكبان د اتاي، راكم عارفين الطبلة الفطور لا ما كانش فيها اتاي مغربي راه ما كاين والو، العمدة على داك اتاي. انا بعدا واخا تكون القهوة الا ما كانش اتاي راه ما كاين والو. ايوا صافي ان شاء الله غادي نفطرو وغادي ندوزو ان شاء الله نغسلو ديك الدجاجة ونشرملوها باش ان شاء الله نهزو ال bagage ديالنا ونتوكلوا على الله نمشيو. ايوا الفطور ديالنا كي عادي، يعني فيه confiture، الخبز، الزبدة، الزيت الزيتون، petit pain. كانت واحد الحرشه هنايا البنات، هو قطع لنا الدجاج على حساب الشوا، غسلناه مزيان صافي وشرملناه. المهم المقطع مشى داك المقطع ماشي مشكل. دابا هنا بقيتونا جينا صافي، جينا للغابه، هزينا ال bagage ديالنا. فاش جينا صافي للغابه، المهم درنا اول حاجة بدينا بالكانون، درنا فيه العافية على وديت بغينا نديرو الشوا هو الاول. لا صراحة درنا واحد عليه الشوا وواحد عليه الطاجين باش يجيو مقادين باش يطيبوا زعما دقه وحده. هانتوما تبارك الله العواد موجودين، خصك تجيب معاك غير البريكه. هنا كنوريكم الاجواء في الغابة، يا سلام والله يا البنات الا دوزنا واحد النهار ما نعاود لكمش، واحد النهار رائع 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 جدا. كسطروا على داك جدا والله الا داز، عرفتي النهار مخير، عرفتي ضحكنا لعبنا نشطنا، وبالاخص انا وليت حق الله الا رجعت الايامات ديال الطفولة والله العظيم. تصوروا جبت واحد اللعبة ومشيت كنلعب مع بنتي ومع بنت خويا واحد اللعيبة ديك بحال الهضبه هكا، وبقيت كنتزحلق فيها. جبنا واحد بحال بحال شي خشبه ملسه هكا، وبدينا كنركبوا كنتزحلقوا. والله الا ما نعاود لكمش، اقسم بالله الا رجعت بواحد 15 عام اللور. والله العظيم البنات الا دوزنا نهار واعر ما شاء الله. هنايا صافي خالتي كتقدنا الطاجين، وجا واحد الطاجين بنين، والماكله ديال الفاخر تبارك الله ما شاء الله كتجي بنينه. هنا بنتي وبنت خويا كيوريكم داك هذاك ديال العرعر واقيلا كيقولوا له، ما عقلش سميتو. صافي هنا هاد الغابة كاين هاد الغابة هادي هنا فين كيطيبوا الناس كياكلوا. وبغيت نزومي لكم على البحر ساعات ما جاش باين، وهذا الطريق خلاص الطريق اللي كيدوزو عليها البحر، ديك البلاصة ديال البحر ديال الغندوري زوينة، الناس الشمال غيكونوا كيعرفوه. هنايا ديال الغابة اللي كنا كنطيبوا فيها، لان كاينه واحد الحديقة واحدة اخرى كممنوع انك تطيبي فيها، لانه تبارك الله ما شاء الله دابا تشوفوها في اخر الفيديو، عرفتو غزاله غزاله غزاله، ما يقولكش عقلك كاع تخرجي منها. صافي هنا الدجاج ديالنا مشرمل مقاد جا، اقسم بالله البنات الا جا فيه واحد البنه يا سلام والله العظيم. صافي هنايا غادي دير ان شاء الله خالتي الدجاج هنا في الطاجين، نص غنديروه في الطاجين ونص غنديروه ان شاء الله في الشوايه. صافي خالتي قدرته في الطاجين. غتزيد عليه داك الشرموله اللي غتزيد عليه شرموله، وصافي نديرو ان شاء الله فوق الكانون حتى يطيب. ودابا غندوزو ان شاء الله للشوايه. المهم هذه الشوايه ديالنا، هذه الشوايه الاولى والله الا جات بنينه بنينه حق الله العظيم. الماكلة ديال العواد والله ما كاين بحالها، سبحان الله كيعطي واحد البنه زايدة، ماشي بحال ملي كطيبي على البوطه. وصافي هادو الاجواء ديالنا. واللي دخل عندي القناة كنقول له، اللي دخل زعما جديد كنقول له مرحبا بك، القناة ديالك والدار دارك، ومرحبا الف مرحبا. ولا عجبك المحتوى ضغط على داك زر الاشتراك ان شاء الله، باش ان شاء الله توصلوا باي جديد. والله يسهل عليكم كامل. شكرا للبنات اللي كيكتبوا تعاليق زوينة في حقنا، اللي يخطيكم والله العظيم الا بكم كنزيدوا لقدام، لانه ملي كتشوف شي تعليق زوين والله الا كيحفزك، واخا راه المعاناة باش انك تصور وتمونطي وتحط الفيديو راه صعيبة والله العظيم. راه صورت هاد ال vlog، راه كاينين فلوغات اخرين زوينين خرجنا ما قديتش نصور، قلت اول حاجة نستمتع بالاجواء، هادشي اللي كاين البنات. هنا صافي كوريتكم الطاجين كان كيطيب، هنايا صافي الدجاج طاب، بدينا به هو الاول باش ما يبردش مع المناضه، وخلاص درنا شلاضه في الدار. المهم جبنا داكشي على حقه وطريقه، هادشي اللي كاين. خالتي كتخوي المناضه. من بعد ما كملنا والحمد لله شبعنا الكريشه، صافي جينا هنا للبحر. كان صراحة الماء دافي كان زوين، بغينا صراحة غير نتمشاو فيه هكا، ومنين لقينا دافي زوين والله الا دخلنا عمنا، ودازت العشية غزاله ما شاء الله، استمتعنا ولعبوا الوليدات ودوزنا صراحة نهار زوين. المهم هنا من بعد مشينا لهاد الحديقة ديال اللي قلت لكم، الحديقة ديال فيلا هاريس، صراحة زوينة بزاف، ما يقولكش عقلك كاع تخرج منها، وكبيره كبيرة، وفي نفس الوقت فيها الالعاب فين يلعبوا الوليدات، وما تخافيش زعما كيتلفوا لك الوليدات ولا شي حاجة، لأن تبارك الله زوينة. وهادشي اللي كاين.